أهلا وسهلا فيكم في مطبخ سنو وايت. اليوم رح نعمل أكلة حلوة اللي هي المحلاية أو المهلبية. تعالوا معنا. سنو وايت بدها تعمل أكلة حلوة ولا لا؟ هون حطينا حليب وهاي سكر وهاي نشا يا أصدقاء الأطفال، ممنوع تشعل الغاز، بس الماما والبابا، أوكي؟ وهي حطينا ماء الزهر. شو هالريحة الطيبة. يا عيني شكلها بشهي. وهلا رح نحطها بالبراد شوي. تعالوا نلعب مع الأقسام. والناي وغا وأخيرا رح ناكل أحلى وأطيب مهلبية مع الأقزام. يمي يمي شو طيبة. لا تنسوا تحطوا لايك وسبسكرايب وشير. مع السلامة.